وانس ان السعر يغلق فوق الجاب اللي موجوده هنا ويعمل ريتست، انزل على الفريم الصغير وات ايفر ايه هو الفريم، الخمس دقائق او ال 15 دقيقه، اشوف كونفirmation يوديني للسوينج هاي اللي موجوده هنا والباي سايد ليكويديتي اللي موجود هنا. عاملين ايه يا ابطال؟ يا رب تكونوا بخير كده. الفيديو ده مسجل يوم 1/3/2026، وان شاء الله في الفيديو ده انا همسك التحليل الاسبوعي للذهب، الناسداك، الدي اكس واي. مش محتاج اقول لك ان انا مش بديك اي توصيه بالبيع، مش بديك اي توصيه بالشراء. كل اللي انا بعمله هنا هو ان انا بفهمك حركه الفريم الكبير للفريم الصغير، وبناء على ده تقدر تستخدم التحليل في حاله توفر عندك دخول بالموديل انتري بتاعك. في البدايه لو تفتكر على الدي اكس واي قلت لك ان الجاب اللي موجوده هنا هتكون مسؤوله عن دفع السعر ان هو يتحرك باتجاه القاع اللي موجود هنا، وعشان اشوف كونفirmation للحركه دي تحصل لازم اشوف الجاب اللي موجوده هنا بشكل ايجابي تتحول لانفرجن والسعر يغلق تحتيها. زي ما انت شايف السعر ماشي في حركه كونسوليديشن بالشكل اللي انت شايفه ده. من بعدها السعر افتتح في الاسبوع السابق، وزي ما انت شايف حركه الاسبوع كلها كانت انسايد ويك او حركه ما فيهاش اي اكسبانشن، ولا احنا اخذنا القمه بتاعه الاسبوع السابق ولا احنا اخذنا القاع بتاع الاسبوع السابق. طيب هل في اي تغيير في اتجاه الحركه؟ اللي انا شايفه حاليا ان احنا كده كده هنتوجه باتجاه القاع اللي موجود هنا كدرو اون ليكويديتي. خليني اوضحه لك بالشكل ده، والقاع اللي موجود هنا. لكن ممكن نشوف السعر بيطلع يعمل بامب للهاي اللي موجود هنا كترتل سوب ايديا، ومن بعدها السعر يبتدي يتوجه بشكل اجريسيف اتجاها للقاع اللي موجود هنا والقاع اللي موجود هنا كدرو اون ليكويديتي. وبالتالي طول ما انا عندي اكسبكتيشن لحركه الدولار ان هي هتكون بيرش باستهداف القاع اللي موجود هنا والقاع اللي موجود هنا، اذا كل العملات اللي بيتم تداولها عكس الدولار زي اليورو، الباوند، النيوزيلندي والى اخره من العملات اتجاهها مايل لان هو يكون بولش او اتجاه ايجابي. وبكده ابقى انتهيت من الدي اكس واي. هدخل بقى على الناسداك. طيب على الناسداك لو تفتكر قلت لك السعر بيتم تداوله داخل نطاق الشمعه اللي موجوده هنا، وعندي الانفرجن فير فاليو جاب اللي موجوده هنا. قلت لك طول ما السعر بيحافظ على الاغلاقات فوق ال 50% بالشكل اللي انت شايفه ده هو الليفل اللي موجود هنا، اذا توقع ان السعر يكون ماشي في حركه بولش للاعلى. طيب لو السعر هيتوجه للاعلى ايه اول تارجت ممكن يتوجه له السعر كدرو اون ليكويديتي؟ قلت لك الباي سايد اللي موجود هنا هيكون ده اول هدف، ده تاني هدف، ثالث هدف، ومن بعدها القمه التاريخيه للناسداك. ولكن نظرا لان احنا ماشيين في هاي ريزيستنس ليكويديتي ران، السعر خد الباي سايد بالشكل اللي انت شايفه ده ونزل اغلق بشكل سلبي تحت الانفرجن فير فاليو جاب اللي موجوده هنا. تاني بكرر، طول ما انا بحافظ على الاغلاقات فوق ال 50% للاوردر بلوك اللي موجود هنا السعر مايل ان هو يستهدف القمه او الباي سايد الجديد اللي موجود هنا بالشكل ده. طيب هل ده السيناريو الوحيد اللي ممكن يعمله السعر؟ لا، ممكن نشوف بكل بساطه السعر ينزل بشكل اجريسيف، ياخد القاع اللي موجود هنا، القاع اللي موجود هنا، القاع اللي موجود هنا. طيب ايه اللي يخليني اتاكد من الحركه؟ ايه اللي يديني الكونفirmation للحركه؟ اذا كان السعر هيصعد ياخد الباي سايد ولا السعر هينزل ياخد السيل سايد او القاع اللي موجود هنا؟ بكل بساطه هي الجاب اللي موجوده هنا. لو لقيت السعر اغلق فوق الجاب اللي موجوده هنا افهم كويس ان القمه دي هتكون درو اون ليكويديتي، القمه دي كمان، ومن بعدها القمه دي والقمه دي. لو السعر محافظ على الاغلاقات تحت الجاب اللي موجوده هنا افهم كويس القاع ده هيكون درو اون ليكويديتي، القاع اللي موجود هنا هيكون درو اون ليكويديتي. وطبعا في الحاله اللي انا بتكلم فيها دلوقتي ده يوضح لك ان انت عشان تتريد على اللونج تيرم تريدنج، لو انت بتتداول على الناسداك فده هيكون صعب جدا جدا ان انت تاخد فيه قرار او ان انت تتريد تريده لحد نهايه الاسبوع بناء على صفقه انت هتاخدها. ليه؟ لان انت هنا عندك الاحتماليه 50-50، انت عندك احتماليه ايجابيه لان اغلاقاتك فوق ال 50% من الاوردر بلوك اللي موجود هنا. في نفس التوقيت السعر خد الباي سايد اللي موجود هنا بالشكل ده ونزل اغلق تحت الانفرجن فير فاليو جاب اللي موجوده بالشكل اللي انت شايفه ده. لذلك لو انت شخص لسه الخبره بتاعتك مش كافيه انك تبتدي تستند عليها وتاخد قرار بالدخول في الماركت سواء للبولش كونديشن او البيرش كونديشن، انا بنصحك جدا جدا انك تبعد تماما عن تداول الناسداك، لان بالمعنى الحرفي تداول الناسداك في الكونديشن اللي موجود هنا هيكون من اصعب ما يكون، وخصوصا لو انت بتحاول تبني القرار. التداول يكون عليك سهل في حاله ان انت بتتداول على نطاق السيشن رينج، لكن لو على نطاق الديلي رينج فده اتوقع هيكون صعب جدا عليك كمتداول لسه بيبني الخبره، لسه بيحاول يبني رايه في حركه الماركت. وبالتالي خليك حذر جدا جدا اثناء تداولاتك على الناسداك، والتزم بالمعلومات الموضحه امامك. لقيت اغلاق تحت ال 50% من الاوردر بلوك اللي موجود هنا،
ده الليفل بتاعه، السعر هينزل ياخد القاع اللي موجود هنا، ولكن كانيشيال تارجت القاع ده هيكون مستهدف. لو السعر صعد فوق الجاب اللي موجوده هنا، افهم الباي سايد ده هيكون درو اون ليكويديتي، الباي سايد ده هيكون درو اون ليكويديتي لحركه السعر. وبكده انا انتهيت من الناسداك، هدخل بقى على الذهب. طيب الذهب على فريم الاربع ساعات، لو تفتكر الجاب اللي موجوده هنا، الجاب اللي موجوده هنا، قلت لك دول اهم جابين بالنسبه لي في الحركه. اي حد كان بيحاول يتداول داخل نطاقات الرنجات اللي موجوده هنا، انا متاكد تماما ان هو لكود المحفظه بتاعته، لان اي حركه على الذهب بالنسبه لي ملهاش اي مصداقيه الا في حاله التعامل مع الجاب دي بالشكل اللي انا عايز اشوفه. وهي دي الفكره، ان انا هنا ما استغلتش اي جاب موجوده الا الجاب اللي موجوده هنا. انا ما عنديش اي اهتمام بالجاب اللي موجوده هنا، ولا الجاب اللي موجوده هنا، ولا الجاب اللي موجوده هنا. الجاب اللي موجوده هنا، كل الجابات دي ملهاش اي لازمه من حيث حركه السعر. دي الجاب الوحيده اللي هتكون مسؤوله عن دفع السعر بقوه للاعلى. ولما انا اقول لك السعر هيتحرك بقوه للاعلى، ده معناه ان انت هتشوف شارب موف، هتشوف ديسبليسمنت بقوه من الجاب اللي موجوده هنا. طيب ده يحصل امتى؟ لاحظ ان الكلام ده انا ما اقدرش اعدل عليه. الكلام ده انا قايله من اسبوعين، قلت لك وانس ان السعر يغلق فوق الجاب اللي موجوده هنا، السعر هيعمل ريتريسمنت، ومن بعدها السعر يتحرك بقوه للاعلى استهدافا للقمه اللي موجوده هنا، وهي قمه ال 5450، ومن بعدها قمه ال 5600، وهي القمه التاريخيه للذهب. طبعا اي حد كان شاف الحركه دي عباره عن ماركت ستراكشر شيفت ودخل من الجاب الايجابيه اللي موجوده هنا، هيشوف ان السعر صعد، وبعد كده السعر نزل ضرب له ستوب، وبعد كده السعر اتحرك من غيره. ليه؟ لان هنا السعر ما كانش اغلق فوق الجاب. وانس ان السعر اغلق هنا فوق الجاب والسعر عمل ريتست بالشكل اللي انت شايفه ده، هي دي اللحظه الحاسمه اللي انت بتخش تدور فيها على سيت اب. اي اعتماد على اي جاب من اللي موجودين هنا، اللي موجوده هنا، الجاب اللي موجوده هنا، كل الناس دي اتلكودت، لان مش اي جاب يكونها السعر انا اقدر استخدمها في الحركه، ولا اي جاب هيكونها السعر هيحترمها. وللاسف 99% من المتداولين بتلاقيهم عاملين ايه؟ بتلاقيهم محددين كل الجابات اللي موجوده على الشرط. تلاقيه عامل كده، عامل كده، عامل كده، ويقول لك كل دي جابات اول ما يوصل لها السعر هنشتري. وده دليل على نقص في الخبره وعدم الوعي بحركه الشرط، لان السعر لما بيتحرك مش بيعتمد اي جاب ولا بيشوف اي جاب. السعر لما بيتحرك فقط بيعتمد على الجابات اللي هي بتكون الجوريزميك بالنسبه لحركه السعر. باي ديفينيشن طبعا الجاب اللي موجوده هنا زي ما انا قلت لك عليها من 3 اسابيع، قلت لك الجاب دي هتكون مسؤوله عن دفع السعر للاعلى. ارجع اسمع التحليل الاسبوعي، الكلام ده انا ما اقدرش اعدل عليه. الجاب دي بالنسبه للسعر مش بالنسبه لي انا، السعر هو اللي هيستخدمها عشان يصعد للاعلى. وبالتالي ده لو اداك انديكيشن هيديك انديكيشن على البرسيجن او الدقه، ان مش اي جاب السعر يكونها السعر بيتعامل معاها. قلت لك الجاب دي السعر هيستعملها كسلم، ولما اقول لك كسلم يعني عشان السعر يصعد ويغلق فوق الجاب اللي موجوده هنا. لاحظ كده، وانس ان السعر اغلق فوق الجاب اللي موجوده هنا، نزل عمل وان تاتش، السعر صعد للاعلى لحد ما اغلق. هل قلت لك الجاب دي اقدر استخدمها كتريد او اخد منها فكره تريد؟ لا، قلت لك الجاب دي سلم، السعر هيستخدمها، ولكن انا ما استخدمهاش، لان مش اي جاب يكونها السعر اقدر استخدمها. لكن قلت لك لو السعر صعد فوق الجاب اللي موجوده هنا، الكلام ده انا قلته نصا، وانس ان السعر يغلق فوق الجاب اللي موجوده هنا على فريم الاربع ساعات والسعر ينزل يعمل ريتست، انزل افتح فريم ال 15 دقيقه وانزل دور على سيت اب استهدافا للقمه اللي هتتكون، استهدافا للقمه اللي موجوده هنا، استهدافا للباي سايد ليكويديتي عند ال 4600. طبعا مش محتاج اقول لك ان بناء على الاغلاقات الاسبوعيه اكيد انت فاهم كويس ان السعر عمل اغلاق ايجابي زي ما انت شايف كده، وبالتالي ده لو هيفهمني الحركه فده هيقول لي ان بكل بساطه لو انا عملت ميجر للديل اللي موجود هنا هيقول لي ان ال 5300 دي هتكون درو ان ليكويديتي على حركه السعر. وانس ان السعر يغلق بشمعه يوم فوق الليفل اللي موجود هنا، توقع قمه ال 5450 قمه ال 5600 هتكون درو اون ليكويديتي لحركه السعر. اتوقع الذهب الموضوع فيه كلير ما فيهوش اي لخبطه، وبكده ابقى انتهيت من التحليل الاسبوعي. انا بتمنى لكم التوفيق وبتمنى اكون قدمت لكم معلومه مفيده كده يا رب.